السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنقول اخر محاضره لينا في الكورس بتاعنا اللي هي الاوكلوجن. يعني ايه اوكلوجن؟ يعني ازاي السنان بتاعتنا بتقفل على بعض، ازاي المجدله والمندبل بيقفلوا على بعض. تعالوا نقولها بقى كلام علمي. By definition, occlusion is defined as the contact relation between the opposing teeth in the maxilla and mandible. يعني ايه؟ يعني ازاي فعلا المجدلة والمندبل بيقفلوا على بعض مع وجود التيث بتاعتهم. Why we study occlusion؟ أول حاجة to help in construction of different dental restoration. يعني ايه؟ يعني وأنا بعمل كراون أو بريدج ازاي أحط الكونتاكت ريليشن between الأبر and lower teeth. تاني حاجة وأنا بعمل تريتمنت للمال اوكلوجن. ايه هو المال اوكلوجن؟ إن السنان يحصل فيها disturbance في الالاينمنت بتاعها وانا عايز ارجعه زي ما كان، يبقى لازم اعرف النورمال عشان اقدر ارجع الاب نورمال تو بي نورمال. اوكي. ثالث حاجه to treat البروبلمز اوف temporomandibular joints. يعني ايه؟ يعني انا لو حصل عندي مشكله في الجوينت بتاعنا السي ام جي بتاعنا ازاي اعمل تريتمنت؟ برضه مش هعرف اعمل تريتمنت الا لما اعرف النورمال عشان اقدر اعمل تريتمنت في الاب نورمال كونديشن بتاعه. ايه هي الكومبوننت بتاعت الدنتال اوكلوجن بتاعتي؟ اول حاجه التيث اند ذير انفستنج ستراكشر، ازاي ايه علاقه الماكسيلاري اند المانديبولار تيث ببعض. تاني حاجه الابر اند لور جوز اللي هم الماكسيلا والماندبل وايه علاقتهم ببعض، وازاي الماندبل بيتحرك على الماكسيلا او الكوندايلز بتاعت الماندبل بتتحرك على الجينويد فوسطا بتاعت الماكسيلا. ثالث حاجه التمبرومانديبولار جوينت التي ام جي نفسه وايه هي الكومبوننت بتاعته. رابع حاجه النيورو ماسكولار سيستم اللي هي المسل والنيرف والتندنز اللي بتتحكم لي في الموفمنت بتاعت الماندبل على الماكسيلا بتاعتي. ايه هما المسلز اوف ماستيكيشن؟ اول حاجه الماسيتر ماسل، ثاني حاجه التمبراليس ماسل، ثالث حاجه لاترال تريجويد ماسل، رابع حاجه الميديال تريجويد ماسل. دول الاربعه ماسلز اوف ماستيكيشن اللي بيهمونا في القصه. لا هطلب منك اوريجن ولا انسيرشن، عايزه بس جاست ان احنا نعرف مين الاربعه ماسلز اوف ماستيكيشن. ايه هي الليجمنت اللي بتساعدني في الاوكلوجن او في الموفمنت بتاعه المندبل؟ اول حاجه temporomandibular ligament، تاني حاجه spinomandibular ligament، تالت حاجه الstylomandibular ligament. وبرده نفس القصه لا عايزه اوريجن ولا انسرشن، جاست ان احنا نعرف النيمز بس. ادي شكل التمبرومانديبولار جوينت اهو، وهنبتدي نشوف ايه هي الكومبوننت بتاعته. طبعا مش ان ديتيل بس اسامي فقط، نيم فقط اهو بالتفصيل. ده الارتيكولار ايميننس، دي المانديبولار فوسطا، ده الابر كومبوننت، وده اللور كومبوننت، وده المانديبولار كوندايل، وده الارتيكولار ديسك. تمام؟ خلاص سهله. دي الكومبوننت بتاعه التمبرومانديبولار جوينت، الجزء بتاع الماندبل اللي هو المانديبولار كوندايل، والجزء بتاع الماكسيلا الجينويد فوسطا، والجزء الارتيكولار. ادي صوره ثانيه برضو ان ديتيلز لازم نبقى عارفين شكلها. ده الابر كومبوننت بتاعي اهو مشاور عليه السهم، وده الارتيكولار ديسك بتاعي، وده اللور كومبوننت بتاع السي ام جي. ايه هي السنتريك ريليشن؟ It is the maxillomandibular relationship in which the condyles articulate with the teres avesicus portion of their respective articular disc with the complex in the anterior position against the shape of the articular eminence. يعني مختصر مفيد في علاقة الماندبل الكوندايل بتاعت الماندبل مع الماكسيلا عن طريق الافاسكولار بورشن بتاعت الارتيكولار ديسك في اتجاه الانتروبوستيريور بوزيشن. كل ده فين؟ على او اجانب او
بيتحكم فيها الارتيكولار ايميننس بتاعي اللي هو فين؟ اللي هو في الماكسيلا. اوكي، يعني بون تو بون من الاخر كده. ايه هي السنتريك ريليشن وايه الفرق ما بينهم؟ السنتريك ريليشن دي عباره عن تيث تو تيث، علاقه سنان بسنان. تمام؟ دي عباره عن الكونتاكت ريليشن of the upper and the lower teeth when they are in the maximum intercrustacean and the condyles are in the most retruded unstrained position في الجلينويد فوسطى بتاعت مين؟ بتاعت الماكسيلا. تعالوا كده نقارن ما بين ثلاث حاجات، الريليشن السنتريك ريليشن والسنتريك اوكلوجن والماكسيمم انتركاستيشن. الثلاث حاجات دول شبه بعض قوي بس مختلفين عن بعض. السنتريك ريليشن دي عباره عن ريليشن بين بون تو بون كوندايل بتاعت الماندبل اجينست الفوسطى او الجلينويد فوسطى بتاعت الماكسيلا بغض النظر عن اي سورس كونتاكت. طب السنتريك اوكلوجن لا، السنتريك اوكلوجن عباره عن علاقه الماكسيلاري تيث بالمانديبولار تيث بس بشرط ان تكون الكوندايل في السنتريك ريليشن. امال ايه يعني الماكسيمم انتركاستيشن؟ دي علاقه برضه تيث في تيث بس فيها ايه؟ بس without regarding للكوندايل بوزيشن. يعني ممكن تكون علاقه السنان ببعض بس مش في السنتريك اوكلوجن اللي قلنا عليه. الكوندايل ايه علاقتهم في الاريا دي او ايه وضعهم في المنطقه دي؟ بالنسبه للسنتريك ريليشن هم في الار يو ام بوزيشن. ايه هو الار يو ام بوزيشن ده؟ اللي هو رير موست، ابر موست، ميد موست بالنسبه للجلينويد. بالنسبه للسنتريك ريليشن نفس القصه زي بالظبط السنتريك اوكلوز دي زي دي. طب الماكسيمم انتركاستيشن لا، الكوندايلز مالهاش علاقه بالقصه دي خالص، علاقه تيث بتيث في الايه؟ في الموست في الموست نقول مثلا ريلاكسد بوزيشن او في الموست كومفورت بوزيشن. طب التيث نفسها بالنسبه للسنتريك ريليشن مالهاش علاقه، احنا قلنا دي بون تو بون. طب بالنسبه للسنتريك اوكلوجن ماكسيمم انتركاستيشن او انترفيجيتيشن اوف تيث. طب بالنسبه للماكسيمم انتركاستيشن نفس القصه، ماكسيمم انترفيجيتيشن اوف تيث. طب ايه فروقات تاني او ايه عشان نقدر برضه نعرف الفرق ما بينهم؟ حاجه تانيه بالنسبه للسنتريك ريليشن الكوندايل في الموست هاير بوزيشن بس بيكون كومفورتبل ويكون ريبيتابل. يعني الحكايه دي بتتكرر، لو قلت للعيان اقفل بقك في السنتريك ريليشن هيقفلهم كل مره في نفس المكان. تمام؟ الحكايه دي ريبروديوسبل، ايوه ريبروديوسبل طبعا، يعني بقدر اعيدها مره واثنين وثلاثه في نفس البوزيشن. طب السنتريك ريليشن دي عباره عن الاوكلوجن بتاع التيث بيبقى فين؟ بيبقى في الماندبل، بيبقى في عباره عن الماندبل بيبقى كلوز في السنتريك ريليشن. الريفرنس بتاعي بيبقى عباره عن ان كل المانديبولار الريفرنس بوينت بتاعتي from which all movement or relations بيبقى عباره عن eccentric. تمام؟ طيب الفرق ما بين الانتركاستيشن بقى او الماكسيمم انتركاستيشن الكوندايل اوت اوف eccentricity. يعني ايه؟ يعني habitual position، يعني البوزيشن اللي العيان متعود يعض فيه، مش شرط يكون في السنتريك ريليشن. اوكي؟ يبقى دي العضه اللي العيان متعود يعض فيها. اوكي؟ ادي الفرق ما بين الثلاث حاجات، لازم نعرف كويس قوي الفروقات دي. هنا نشوف الماكسيمم انتركاستيشن في الفرونتال بوزيشن وهنا في اللاترال بوزيشن. complete intercastation between the opposing teeth يبقى independent على الكوندايلر بوزيشن في الماكسيمم انتركاستيشن. السلايد دي بتوريني السنتريك ريليشن اللي هي بون تو بون فيرسس الماكسيمم انتركاستيشن. في السنتريك ريليشن زي ما قلنا ده فيسيولوجيك موفمنت. يعني ايه فيسيولوجيك موفمنت؟ يعني الكوندايل بتبقى في الموست ريترودد بوزيشن في المانديبل في الكرينيوم فوسطى بتاعته. تمام؟ هنا بيحصل ايه؟ بيحصل absence of translation. يعني ايه absence of translation؟ يعني الكوندايل ما بتتحركش، تبقى ثابته في مكانها. طيب بالنسبه للماكسيمم انتركاستيشن بيحصل هنا هابيتوال كلوجر. يعني ايه؟ يعني العيان بيعض في الجزء اللي هو متعود عليه. يبقى هنا عندي مش شرط الكوندايل تكون في السنتريك ريليشن. في بيحصل ديسكريبنسي بين السنتريك ريليشن والماكسيمم انتركاستيشن في 90% من الحالات. يعني هنقول مثلا 10% من الحالات او about 10% اللي بيرتبط بيهم عندهم الماكسيمم انتركاستيشن مع السنتريك ريليشن، لكن بنسبة 90%
مش شرط يبقوا الاثنين كوانسيدنت مع بعض. اتفقنا؟ تعالوا هنا نشوف ايه هي الكوندايلر موفمنت، ايه انواعها. اول حاجه عندي حاجه اسمها روتيشنال هنج موفمنت. يعني ايه روتيشنال هنج موفمنت؟ عباره عن روتيشن is a motion of the body around its axis. يبقى هنا البادي بتاع الماندبل بيحصل له rotation around its axis. occurs in the lower compartment of the TMJ between the mandible and the condylar disc. اوكي؟ دي اسمها rotational hinge movement. في موفمنت تانية بتحصل اسمها translation أو sliding movement. دي بتحصل فين؟ بتحصل عبارة عن movement of the body when all parts move at the same time. يعني إيه؟ يعني بتحصل فين؟ بتحصل في ال upper compartment of the TMJ between ال articular between ال TMJ في ال articular disc عند الجلينويد فوس. يعني الكوندايل مع الديسك في الجلينويد فوس. في حركة تانية أو نوع تاني من الكوندايلال موفمنت اسمها دايأسترويدال موفمنت. دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن الروتيشن زائد الترانسليشن. يبقى دول الثلاثة موفمنت بتوع المنز. هنا إيه اللي بيحصل؟ إيه هو الهنج أكسس؟ الهنج أكسس ده عبارة عن imaginary لاين، خط إحنا بنتخيله منين لفين؟ between the centers of the two condyles of the mandible. اوكي؟ بيحصل حواليه ايه؟ بيحصل حواليه الروتيشنال موفمنت. ده اللي بيحصل عندي فيه الاوبننج اند كلوزنج موفمنت. الموفمنت دي بتحصل او احنا عايزين نشوف الموفمنت دي على طريق ايه؟ على طريق 3 perpendicular reference planes. يعني ايه؟ يعني بشوف الموفمنت اوف ذا ماندبل عن طريق الفرونتال بلين، وده بيبقى احنا بنبص كده على العيان بالوش يعني اسمه فرونتال، تمام؟ او عن طريق الساجيتال بلين، او بنحلل الموفمنت دي كلها عن طريق الساجيتال بلين اللي هي كاني بقسم العيان نصين، تمام؟ رايت وليفت. او عن طريق الهوريزونتال اكسس ان انا كاني بقسمه ترانسفيرس اكسس، حاجه بالعرض. يبقى انا دايما كل الموفمنت اللي عندي هتحصل هحللها عن طريق الثلاثه ريفرنس بلين دول: فرونتال، ساجيتال اند هوريزونتال. دلوقتي هنقول ايه هي الديترمنت اوف اوكلوجن. يعني ايه؟ يعني ايه الحاجات اللي بتعمل لي ليميتيشن او كنترول للمانديبولار موفمنت. ديترمنت اوكلوجن هي الاناتوميك ستراكشر that determine او limit the movement of the man. عندي حاجتين، عندي الانتيريور ديترمنت وعندي البوستيريور ديترمنت. الانتيريور ديترمنت عباره عن ايه؟ عباره عن الدنتال ارتكيوليشن، الاسنان. اوكي؟ البوستيريور ديترمنت هي التي ام جي ارتكيوليشن زائد الاسوشيت اناتوميك ستراكشر. يعني الانتيريور عباره عن تي، والبوستيريور ديترمنت عباره عن بوني ستراكشر. اوكي؟ هنتكلم دلوقتي عن البوستيريور ديترمنت اوف اوكلوجن. يبقى هي عباره عن بوني ستراكشر فيكسد في مكانها ان الترد، ما اقدرش اغيرها لان عباره عن بوني ستراكشر. هم ايه بقى؟ هم عندي 3 حاجات: الانكلينيشن اوف ارتيكولار ايميننس، ثاني حاجه الاناتومي اوف ذا ميديال وول اوف ذا جلينويد فوسا، ثالث حاجه الكونفيجريشن اوف ذا مانديبولار كوندايلر فوسا. ايه هي الانتيريور ديترمنت اوف اوكلوجن؟ الفيرتيكال اوفرلاب، horizontal overlap, occlusal plane, curve of the teeth and facial position of teeth. الفيرتيكال اوفرلاب اللي هو السنان بتغطي بعضها زي الانتيريور تيث. الهوريزونتال اوفرلاب بالعرض، الابر بتغطي قد ايه من اللور. اوكي؟ ايه هو الاوكلوزال بلين؟ الاوكلوزال بلين ده عباره عن بلين اوف اوكلوجن. ده عباره عن imaginary surface. يعني ايه؟ يعني surface احنا بنتخيله that theoretically touch الانسايدر edge of the incisor مع tip of the occluding surface of the posterior teeth. The curvature of the posterior teeth plan of occlusions are divided in 3 حاجات او حاجتين. اول حاجه الانتر posterior curve، وده الكيرف اوف التيث، يعني واخد السنان من قدام لورا او من ورا لقدام زي ما قلنا. الميديولاترال كيرف يعني واخدهم بالعرض. ازاي بالعرض؟
اللي هو كيرف اوف ويلسون. لما نيجي نجمع الكيرف اوف سي مع الكيرف اوف ويلسون مع الكيرف اوف انسايدال ايدجز بنسميها كيرف اوف اوكلوجن. اوكي، يبقى هم دول الثلاثه اللي احنا لازم نعرفهم. وادي شكلهم اهو. ده الكيرف اوف سي زي ما قلنا، الانتيريور انسايدال ايدجز مع البوستيريور كاست اللي هي تعمل اوكلوجن، وده الكيرف اوف ويلسون بالعرض. تمام. واخر حاجه الكيرف اوف اوكلوجن اللي بيعمل ما بين الاثنين مع بعض. ده الفرق ما بين الثلاثه، ودينا شايفينهم بالصوره. ايه بقى، هندخل دلوقتي على المانديبولار موفمنت. ايه هي المانديبولار موفمنت؟ دي عباره عن كوندايلر روتيشن اند ترانسليشن of the mandible is capable of the following movement. عندي 3 انواع من الموفمنت: opening movement, protrusive movement and lateral extension movement. دي عباره عن رايت وليفت. واخر حاجه عندي في الموفمنت حاجه اسمها بينت موفمنت او سايد شيفت. هنيجي نتكلم عن كل موفمنت لوحدها. اول حاجه الاوبننج موفمنت. الاوبننج موفمنت دي عباره عن بيور كوندايلر روتيشن، قلناها قبل كده في الاول. دي عباره عن روتيشن اراوند الكوندايلر اكسس، عباره عن خط ما بين التو كوندايل بنتخيله بيحصل روتيشن فيهم. دي عباره عن بيور كوندايلر موفمنت، اوبن اند كلوزنج الفيس. دي اول حاجه. تاني حاجه الكوندايلز بعد كده بتبتدي في الترانسليشن موفمنت. يعني ايه ترانسليشن موفمنت؟ يعني موفمنت اوت اوف اكسنتريك. يعني ايه؟ يعني بتتحرك فورورد اند داونورد، بتسيب مكانها في الجرينويد فوسطى بالراحه جدا، فورورد لقدام وداونورد لتحت، يقوم الماندبل يبتدي يفتح لي اكتر شويه. يبقى لما كان عندي روتيشن في فتحه الماندبل صغيره، لما بقى عندي ترانسليشن فتحه الماندبل بتزيد معايا شويه. اوكي، بتحصل فين الكوندايلر ترانسليشن موفمنت دي؟ بتحصل في السوبيريور اند انتيريور وول اوف ذا جرينويد فوسطى. تمام. بيبتدي يتحرك لغايه ما نوصل للماكسيمم اوبننج بوزيشن بتاعه الماندبل. هنبتدي نتكلم على الاوبننج موفمنت in relation to the three reference perpendicular planes اللي كنا لسه بنحكي عليهم دلوقتي. اول حاجه الساجيتال بلين، بيحصل لي opening movement pure rotation في الاول اللي هي الهنج موفمنت around the terminal hinge axis، بتبقى حوالي قد ايه؟ حوالي 12 مللي. then بيحصل بعد كده ايه؟ بيحصل ترانسليشن. يبقى اول جزء في الموفمنت بيحصل روتيشن then ترانسليشن. الروتيشن دي قد ايه؟ حوالي 12 مللي. تيجي بعد كده البيشنت يفتح بقه جامد قوي، عباره عن forward and downward position، ودي بتبقى translation movement. البروتروزيف موفمنت هنا هو بيحصل لي ايه؟ اللي بيحصل في الكوندايل؟ follow the form of the superior wall of the glenoid fossa, then slide downward and forward as the mandible moves in protrusion. بعد كده بيحصل ايه؟ بيحصل movement causes the separation of the posterior teeth، بيحصل disclosure. معنى كده البوستيريور teeth بيحصل لها disclosure. During this movement the opening inclines of the teeth should be not touch each other. يبقى في الترانسليشن بيحصل لي separation between البوستيريور teeth. خلاص تبتدي الماند بيتحرك، تبتدي البوستيريور teeth تسيب بعض. اوكي، ايه اللي بيحصل during the translation movement دي؟ بيحصل ان البكال cuff of the lower teeth travel nasally across the central group of the upper posterior teeth. الباراتال cuff of the upper teeth بيبتدي يحصل ايه فيها؟ بيبتدي يحصل systemic movement from the central position along the central fossa of the lower opposing teeth. ايه اللي بيحصل في البروتروجن موفمنت in relation to the ايه؟ determinant of occlusion. بالنسبة للبروتروجن كوندايل anti posterior movement، بيحصل لي في البروتروجن موفمنت الكوندايل روتيت initially في الأول then rotate and translate movement. يعني ما احنا كده بيحصل لي downward and forward movement.
guided بايه؟ بالانجل of the articular eminence. بيحصل ايه بعد كده؟ الكاست انجل should be in harmony with the angle of the condylar travel around during the protrusive movement and else a protrusive interference with it. يعني ايه؟ يعني بيقول لي كل ما الانجل of the articular eminence بيحصل لها steepness، كل ما يعني بيبقى نازله بتنحدر قوي، تمام؟ بيحصل لي more allowable cast height. كل ما اقدر اعلي الكاست هايت، وكل ما بيحصل لي ستيبر للكاست انجل. الكاست انجل نفسها بتبقى مورد عندها ستيبنس زياده، تمام، مدببه زياده. كل ما بيحصل لي حاجه ثالثه ايه هو؟ ديبر اوف ذا كاست، تمام. يبقى كل ما الانجل بيحصل لها ستيبنس بتاعه الكوندايل بيأثر لي على شكل الكاست بتاعه الايه؟ بتاعه المولر، بتبقى مور هايت، اطول، الستيبنس بتاعها اعلى، والفصة فيها مور ديبر، ديب لتحت، ما هياش شالو. اتفقنا؟ لو هنتكلم على اللاترال اكسكيرشن موفمنت اللي هي الرايت والليفت موفمنت، نتفرج كده عليهم مع الصور اللي بتطلع واحده واحده عشان نعرف نتكلم عليهم. تعالوا هنقولها في ايه؟ هنقولها في الوضعين. وضع الروتيتنج الوركينج كوندايل والنون وركينج كوندايل. يعني ايه؟ يعني في الوركينج سايد والنون وركينج سايد. نبتدي نتكلم، ما هو اللاترال اكسكيرشن موفمنت يا اما بتحرك من اليمين للشمال يا اما من الشمال لليمين. خلاص؟ هنفترض ان انا بتحرك from one side to one side. يبقى في الوركينج سايد بيحصل لي روتيت في البوستة الاول، تمام، with a little downward and backward movement. بيحصل لي ناحية ايه؟ لو الوركينج سايد يبقى ناحية اللاترال سايد. lateral الكوندايل تتحرك against السوبيريور and superior wall of the glenoid fossa. طيب الاوربيتال سايد او الترانسليتنج كوندايل او النون وركينج كوندايل moves medial يعني ناحية الميد لاين، تمام، till it comes in contact with the medial wall of the glenoid fossa. Then moves downward and forward and medial on the superior and medial wall of the fossa. يبقى تعالوا ناخدها قاعدة. الوركينج سايد بتبقى بتحرك ناحية اللاترال يعني ايه؟ يعني لبره، تمام، لبره، كأني بقسم الإنسان نصين، المنزل بيتحرك لبره، دي بتبقى الوركينج سايد. النون وركينج سايد كأني بتحرك ناحية الميديان أو الميد لاين بتاع الايه؟ البني آدم نفسه. يبقى ده الفرق ما بين الوركينج سايد والنون وركينج سايد أو الأوربيتنج سايد. لو هنشوفها هنا ايه اللي بيحصل برضه فيهم. بالنسبة للبكر كاست في الوركينج سايد بيحصل ايه فيهم؟ بالنسبة للبكر كاست بيحصل لها بتاعت الابر واللور تيث، بيحصل لهم الاثنين بيبقوا ايه؟ لاين اب مع بعض، يبقى الاثنين بيخشوا في لاين واحد مع بعض. ده في الوركينج سايد، تمام، اللي هي بتتحرك زي ما قلنا لاترال. طب نشوف لما بتتحرك ميديال، اهي الصورة جت اهي. لما بنيجي نحرك بيقول لي ايه اللي بيحصل تاني؟ any contact that would exist between the lower buccal cuff or the upper buccal cuff with their opponent or opposing teeth would be considered as an interference with either working or non-working side. تمام؟ تعالوا نشوف ايه النون working side. بيحصل فيها ايه؟ بيحصل الباراتال cuff of the upper molar line up with the buccal cuff of the lower molar. اوكي؟ اهي وادي السهم وريها لي. يبقى ده الفرق ما بين الوركينج سايد والنون وركينج سايد. تعالوا نشوفها تاني اهي. هنشوف بيحصل لي ايه. الصورة اللي فوق اهي اللي طلع فيها السهم بيقول لي اللور بكر كف، اللور بكر ستاند كف، وهنعرف يعني ايه الفرق ما بين الستاند والشير كف بعد شوية. اللور بكر ستاند كف move from extended position
in the fossa of the opposing upper tooth toward the buccal along the buccal groove. تعالوا نشوف تاني حاجة اللي بيحصل لي في الupper. The upper stem cut move lingually along the lower lingual groove. تمام؟ زي ما كنا لسه بنقول. ثالث حاجة في البكر cut of the lower teeth move lingually and downward anteriorly and medially from their central position across the oblique groove of their upper opponent. ده في النون working cut. تعالوا نشوف تاني في النون working cut بيحصل ايه تاني. بيحصل في الupper lateral cut move buccally through the oblique groove of their lower opponent. هنقول تاني في اللاترال excursion in relation to the determinant of occlusion ايه اللي بيحصل. أول حاجة في الروتيتنج كوندايل أو الوركينج سايد موفمنت أو اللاترال كروسس سايد موفمنت. من الفرونتال فيو كأني بشوف للبني آدم من الوش كده. تمام. في الفرونتال فيو أو فرونتال بون كأني ببص للواحد من قدام. ايه اللي بيحصل؟ بيقول لي from frontal view the steeper the superior wall of the mandibular fossa. لما بيحصل لها steepness ايه اللي بيحصل المانديبولار fossa؟ more allowable cast height. معنى كده ان زي ما قلنا الكاست ممكن اطول شويه او طويل. بيحصل steeper للكاست انجل زي ما قلناها من شويه، وبيحصل deepening لمين؟ للفوسا. اوكي؟ يبقى دي كل ما بتكون السوبيريور وول اوف ذا مانديبل steeper بيحصل 3 حاجات. الكاست هايت بيعلى، الكاست بيبقى طويل، الكاست انجل بتبقى ستيب، وفي نفس الوقت الفوسا بتبقى ديبر اللي بيتحرك اراوند. اوكي؟ طيب الستيبر انجل اوف سوبيريور وول ايه اللي بيحصل فيها؟ يحصل لي lateral process movement lateral and downward movement of the working condyle from its central relation position while shallower angle would lead to lateral process or lateral and upward movement. دلوقتي هناخدها من منظور الهوريزونتال فيو اللي هو هنقول the steeper the angle of the posterior wall of the fossa بيحصل لي ايه؟ بيحصل لي more distant the lingual groove of the lower molar. تمام. وبيحصل لي حاجة تانية يقول لي ايه؟ the more medial would be the buccal groove of the upper molar of the working groove أو the working groove. بيحصل لي حاجة تالتة بيحصل لي حاجة تالتة lead to lateral protrusive movement يعني lateral and forward movement of the working condyle while the shallower the condyle would result in lateral process movement أو lateral and backward movement. خلاص؟ تعالوا نشوف ايه اللي بيحصل تاني. بالنسبة للأوربتنج كوندايل يعني النار ممكن احنا بقى بنتكلم اللي هي ميديو تروسس سايد. احنا قلنا قبل كده الاوربتنج كوندايل اللي هي النار وركينج سايد دي بتتحرك ناحية الميديا. تمام. ايه اللي بيحصل فيها؟ ده جريد او distortion of the orbiting condyle the more would be the allowable cast height and the deeper the fossa. تمام. هنتكلم دلوقتي عن البنت موفمنت او السايد شيفت. اوكي؟ This is a lateral bodily movement. يعني المندبل بيتحرك lateral in lateral excursion movement as a result of rotation of the working condyle together with the medial translation movement of the non-working condyle. وهي تجمع ما بين حاجتين. اوكي؟ If translation occurs mesocentric
an immediate side shift of the mandible would occur. The greater the amount of immediate side shift. تاني حاجة the lesser the cuff height and the shallower the fossa. تالت حاجة بتحصل the more distant the oblique groove is positioned in the upper, the more the medial in the lower. Bennett movement side shift. تعالوا نشوفها في ايه اللي بيحصل فيها بالظبط. ده بنت انجل. ايه هي البنت انجل؟ البنت انجل دي عبارة عن angle formed between the mid-sagittal plane and the medial wall of the glenoid fossa on the non-working condyle. دي بتبقى قد ايه؟ حوالي 7-8 دجري. اوكي؟ ايه اللي بيحصل؟ the medial wall of the glenoid fossa determines the amount of medial movement of the orbiting أو non-working condyle. تمام؟ الكوندايل move medially till it is in the contact with the medial wall. هتتحرك لغاية ما تحصل لها contact مع الميديال wall. ايه تاني بيحصل؟ this lateral body movement of the rotating condyle. تمام؟ هنيجي نتكلم عن السايد شيفت. السايد شيفت انا عندي حاجتين، عندي initial side shift وعندي progressive side shift. ايه الفرق ما بينهم؟ الانيشال سايد شيفت بيحصل لي في الاوكيرنس بيبتدي حوالي 2 مللي، تمام، في الانتيريور موف. The average initial side shift is 1.7 ملم medially. يبقى ايه؟ المندل بيتحرك medially. There is more medial movement than there is anterior movement. نيجي بقى على البروجريسيف سايد شيفت، لا بيحصل حاجة تانية، بيحصل لي الكيرف medial side shift، يعني بيحصل سايد شيفتنج according للجلينويد فوسا، تمام، للميديال وول بتاع الجلينويد فوسا. begin to strengthen. يعني ايه؟ بيحصل لي more anterior movement with a little medial movement. يبقى هنا المندل بيتحرك more anteriorly، ودول الاثنين مع بعض الحركتين دول اسمهم total side shift. inside the guidance أو الانتيريور ده. define it. The inclination of the palatal surface of the upper fifth anteriorly, both the horizontal and vertical overjet and overlap inclination. The inclined planes of the posterior teeth must be in full co-ordination with the incisal guide. معنى كده احنا بنقول ان شكل البوستيريور teeth لازم يكون متناسب مع شكل الانتيريور. It is the predominating factor in the occlusion. يعني ايه؟ يعني when compared to the condyle guide, as it is made of hard non-resilient tooth structure, as opposed to the condylar controller that contains compressible elements. condylar guidance اللي هي ايه؟ اللي هي posterior guidance، اللي هي عبارة عن المانديبولار condyle invert T angle. يعني الانتيريور guidance more important than the posterior guidance. ليه؟ لأنها hard to structure. اوكي؟ الفصل emblem of motion. يعني ايه الكلام ده؟ ده عبارة عن envelope احنا بنرسمه او بيترسم عشان نشوف الحركة بتحصل شكلها ايه. يقول لك ان هو describes المانديبولار movement at the limitation او at the limit dedicated by the anatomic structure of the masticatory system as border movement in the sagittal plane. لما نيجي نرسم الجسم plane هو ده اسمه sagittal plane. هنرسم الحركة بتاعت المانديبل، هي دي الانفلوب اللي احنا هنحكيها دلوقتي. The upper extent of this envelope is the product of tooth contact, while the movement of the mandible along all other borders of the envelope
and movement within it are without tooth contact and are controlled by the mandibular articulation اللي هو CMJ and the muscles of mastication. هنقوله بالتفصيل حالا. ادي ال anterior guidance اللي هي هنبتدي منين هنا عشان نرسم الايدج بتاعنا. هنبتدي من السنتريك ريليشن تو ماكسيمم انتركاستيشن. بيمشي ازاي؟ بيمشي عباره عن الخط الاحمر الصغير ده اللي احنا شايفينه دي كده، من السنتريك ريليشن للماكسيمم انتركاستيشن. وبعدين بيحصل ايه؟ بيحصل من الماكسيمم انتركاستيشن للإدج تو إدج بوزيشن. ايه اللي بيحصل هنا؟ بيحصل لي starting from the maximum intercastation in protrude pathway. The lower incisors are guided by the lingual concavity of the maxillary anterior teeth. This leads to a gradual loss of posterior tooth contact as the incisors reach the edge-to-edge position. This is represented in a Poisson diagram by the initial downward slope. بعد كده ايه اللي بيحصل؟ من الإدج to edge movement as the mandible moves further protrusively. تمام؟ the incisor slide over a horizontal pathway representing the edge to edge position. ده flat portion of the diagram اللي احنا شايفينها حالا اترسمت دلوقتي. وبعدين ايه تاني اللي بيحصل؟ من الإدج to edge للماكسيمم protrusion. تمام؟ بيحصل لي ايه تاني؟ بيحصل لي further protrusive movement of the mandible typically takes place without significant tooth contact. The border further of the right of the Poisson solid represents the most protruded opening and closing structure. ادي اللي احنا شفناه. تعالوا نشوف بقى ايه الفرق ما بين حاجتين، الوايد مانديبولار اوبننج والايه والتيرمينال هنج موفمنت. ايه اللي بيحصل هنا؟ The left border of the diagram اللي هو لسه مرسوم حالا ده، اوكي، represent the most protruded closing structure. وبعدين ايه اللي بيحصل؟ The movement occurs in two planes. The lower portion of consists of a combined rotation and translation. تمام؟ until the condylar processes return to the foot. وبعدين ايه اللي بيحصل تاني؟ The second motion or the second portion of the most protruded closing structure is represented by the slope portion of the border that further to the left in the Poisson diagram is slightly rotation. The occlusal contact. ايه يعني ايه الاوكلوزال كونتاكت دي؟ هنقولها من الفرونتال فيو اللي هم ايه؟ عندنا حاجتين، عندنا في حاجه اسمها ستاند كات اللي قلناه من شويه قبل كده، قلنا هنشرحه تاني بالتفصيل، وعندنا الستير كات. ايه هو الستاند كات؟ الستاند كات ده عباره عن البالاتال كات of the upper teeth that stands into the fossa of the lower teeth اهي اللي احنا شايفينها طلعت اهي. تمام؟ تاني حاجة ايه النوع التاني من الستاند كات؟ ده بكر كات of the lower teeth، اوكي، اللي هو طالع باللون الاصفر ده. تمام؟ ده stands into the fossa of the upper teeth. ده بيكون حوالي 60% من الفرونتال سيرفيس بتاع مين؟ بتاع المولر تيث. معنى كده ان هي دي الكات اللي مهمة في الاوكلوجن.
اوكي، بدليل انها واخده حوالي 60% من الويست بتاع المولر. تعالوا نشوف يعني ايه شير كات. شير كات اللي هي بتحميلي الفود فولت اللي بتبقى موجوده في الاورال كافيتي عشان ما تقعش. يبقى الستاند كات هو اللي بيعمل لي اوكلوجن، هو اللي بيعمل لي تشيوينج للفود، والشير كات هي اللي بتحميهم. يبقى مين هم الشير كات دول؟ دول عباره عن البكر كات اوف ذا ابر تيث، اوكي، اللي هي ظهرت باللون البينك دي، وعباره عن اللينجوال كات اوف ذا لور تيث. يبقى ده الفرق ما بين الستاند كات والشير كات. اوكي، ودي بتعمل حوالي نسبة 40% من التوث ستراكشر بتاعه. اوكي، في حاجة تانية اسمها ال ABC contact، دي بتبقى من الفرونتال فيو برضه. ايه هي ال ABC contact؟ أول حاجة ال A contact. ال A contact دي عبارة عن أو بتحصل between the palatal incline of the upper sharing buccal cut مع ال buccal incline of the lower buccal stem to cut. Any contact between the buccal cut of posterior teeth، ده المختصر المفيد بتاعها. تمام؟ يبقى دي اسمها ال A contact. تعالوا نشوف ال B contact. دي بتبقى between the palatal incline of the upper palatal stem cut مع ال lingual incline of the lower buccal cut. اوكي؟ دي نقولها مختصر اللي هو ال common contact between the two stem cut. ادي ال B contact. ال C contact عبارة عن أو بتبقى between مين ومين؟ between the palatal incline of the upper palatal cut stem cut مع ال buccal incline of the lower lingual shear cut. اوكي؟ ادي ال C contact. تمام؟ بتبقى عبارة عن any contact between lingual cut of the posterior teeth. اوكي؟ تعالوا نشوف حاجة مهمة هنا. الجود ستابيليتي او ان انا بيحصل لي عندي ستابيليتي في الاوكلوجن بين الابر واللور بتبقى عباره عن ايه؟ عباره عن A and B contact eccentric without C. يبقى انا مش عايزه السي كونتاكت تبقى موجوده فين؟ في السنتريك بوزيشن. او الوضع الثاني بتاعها مين؟ الكونتاكت بين البي والسي without الاي. يبقى الوضعين دول كمان يديني جود ستابيليتي. فانا طب افرض حصل معاهم سي كونتاكت، لا، يبقى هنا ايه؟ هنا هتديني نوت ستابيليتي. اوكي، يبقى انا عندي يا اما الاي والبي يا اما البي والسي. خلاص، تعالوا نشوف بقى في مال اوكلوجن او السنان دي مش مظبوطه او عنده غلط في الاوكلوجن بتاعه. بيحصل امتى؟ دي اللي هي unstable centric occlusion، تبقى عباره لو في عندي A وبي A وسي contact eccentric without B. تمام؟ او ان بيبقى عندي البي contact are the most difficult to obtain هنا and to maintain, and without them we have mal-occlusion. Okay? تعالوا نشوفهم من الساجيتال فيو. تمام، ساجيتال ساجيتال فيو يعني ازاي؟ يعني انا برسم الجسم نصين. في حاجه هيبقى عندي الكلوجر ستوبر، تمام، اللي هي طلعت لي باللون البينك دي، وعندي حاجه اسمها الايكولايز. ايه هي الكلوجر ستوبر دي؟ عباره عن الكونتاكت بين الميديال انكلاين اوف ذا لور تيث مع الديستال انكلاين اوف ذا upper teeth. they stop the closure of the mandible، يوقفوا لي الايه الكلوجر بتاع المنdible. في حاجه ثانيه اسمها الايكولايزر كونتاكت، دي بتبقى between the distal inclines of the lower and medial inclines of the upper teeth of the upper teeth. فايدتها ايه؟ بتعمل لي equalizing الستوبر
so the torque will not be exerted on the piston. ما بيحصلهاش torque. هنقول ايه تاني فيها؟ اهي اللي طلعت دي اللي هي طلعت باللون الجرين. بيقول لي ايه تاني؟ بيقول لي الclosure of the equalizer at the same time with the closure of the closure stoppers, closure forces are equal and opposite. ايه تاني بيحصل؟ Before the closure stoppers, the equalizer becomes a reflector of the closure. Simultaneous contact between the equalizer and the closure stoppers in center of occlusion is required. تمام؟ تعالوا نشوفهم من horizontal view. horizontal view يعني انا ببص من منظور من فوق كده على ايه؟ على الشيت من فوق. top view يعني. الستوب والايكولايزر والاي والبي والسي contact are arranged in center of occlusion in tripod. حاجة اسمها tripod يعني مثلث of the 3 points of inter-occlusal contact. These are immediately separated or excluding in any eccentric movement. Upon the protrusive right and left lateral movement, the centric contacts are immediately excluded into the depression or loop. ايه هي unit of occlusion؟ unit of occlusion in a cusp in fossa with the interocclusal contact. The sagittal plane, closure stoppers and equalizer. The frontal plane is A will B with C contact. The interocclusal contact. The horizontal plane is tripod في الcusp to fossa, resulted in 3-point contact between the cusp and the fossa that supplies the occlusion stability, mediodistal and buccal. The groove serves as a pathway in the fossa for cusp to move freely and disclose in any eccentric movement. Working groups through which cusp moves in a working movement. Non-working groups through which the cusp idles in the non-working movement when the opposite side is working. Idling protrusive groove through which cusp passes down during the protrusive movement. ايه هي types of static occlusion relationship؟ عندي نوعين. عندي حاجة اسمها cusp ridge pattern occlusion والحاجة التانية اسمها ايه؟ اسمها cusp to fossa pattern of occlusion. الcusp ridge pattern of occlusion ده tooth to tooth يعني tooth opposed by tooth occlusion or cusp embrasure أو cuspal pattern بيحصل فيهم في upper and lower teeth. One stand to cusp fits in a fossa or another stand to cusp of the same tooth fits into the embrasure area of between two opposing teeth. لما نيجي نتكلم عن الكاسب fossa pattern of occlusion هنلاقي one tooth to one tooth occlusion. Upper and lower teeth stand cusp fit into fossa and cusp of the fossa of one tooth with the cusp of the fossa of only opposing one tooth. Okay? الصورة دي يا ولاد بتبين لنا الفرق ما بين الكاسب marginal ridge occlusion والكاسب fossa occlusion. لازم عشان تبقوا عارفين الفرق ما بين الاثنين. الصورة الأولانية اللي هي دي هي one tooth to teeth، كل سنة بتعمل occlusion مع two teeth. الصورة اللي تحت هي كل سنة فيهم بتعمل occlusion ل1 tooth. طبعا ثبت إن الكاسب fossa occlusion أحسن بكتير من الكاسب marginal ridge occlusion. الادفانتج of cusp fossa over cusp marginal ridge pattern of occlusion. يبقى احنا كده هنتفق على الكاسب fossa احسن من الكاسب marginal ridge. ايه الاسباب؟ اول حاجه الكاسب fossa
الانترلوكينج of upper and lower feet. تمام. تاني حاجة maximum support in centric occlusion. ثالث حاجة forces are closer to long axis of foot, giving more efficient chewing apparatus. رابع سبب occlusal forces are long axis of foot, less sticking action. خامس حاجة elimination of foot infection between the marginal ridges. سادس حاجة feet are more stable with more stable occlusion. سابع حاجة lesser wear of the cuff tips as cuffs make their contact with their ridges not their tips. يبقى 7 بوينت بيقولوا لي ان ايه الكاست فوسطى احسن من الكاست تو مارجنال. ايه هو الباترن اوف دايناميك اوكلوجن؟ واحد من ثلاثة، يا اما بايلاترال بالانس اوكلوجن وده عبارة عن 5% من البوبيوليشن بس هما اللي عندهم ايه بايلاترال بالانس اوكلوجن، زي بالظبط يا في حالة الكومبليت دنشن. ايه الادفانتج بتاعته؟ all teeth are in contact in both centric and eccentric movement. تاني حاجة all teeth زائد KMJ share generated lateral occlusal forces that are harmful to the periodontal, not a healthy occlusion. يبقى دي الفيتشرز بتاعت البايلاترال بالانس occlusion. ثالث حاجة doesn't normally occur. رابع حاجة complete dentures are made with this type of occlusion زي ما قلنا for the purpose of stability. تمام. وده بيكون زي ما قلنا في 5% بس من البوبيوليشن في الناتشورال فيت. وادي شكل البايلاترال بالانس اوكلوجن. نيجي على تاني حاجة اليونيلاترال بالانس اوكلوجن او الجروب فانكشن اوكلوجن. ده عبارة عن من 20 ل 25% من البوبيوليشن. ايه الفيتشرز بتاعته؟ في الوركينج سايد canine and posterior teeth are in contact with their opponents أو opposing teeth. تاني حاجة الworking side teeth share lateral forces during lateral movement. تالت حاجة non-working side no contact between teeth. رابع حاجة found naturally and may cause functional wear and mobility. Okay. وادي شكل اليونيلاترال بالانس اوكلوجن، يعني كأن مجموعة سنان بتتحرك مع بعض. ثالث نوع من انواع الاورجانيك الاوكلوجن الكاست بروتكتد اوكلوجن او الميوتري بروتكتد اوكلوجن او الكناين جايدد اوكلوجن. كاست يعني كناين عمل. دي عبارة عن من 60 ل 70% من البوبيوليشن. ايه ميزاتها وايه الفيتشرز بتاعتها؟ posterior teeth in contact and protect the anterior teeth in centric occlusion. تاني حاجة eccentric top of posterior teeth prevent excess loading to be transferred to TMJ. تالت حاجة anterior teeth guide the mandible in protrusive movement and protect canine posterior teeth during protrusive movement. رابع حاجة canine guide the mandible in the lateral movement and protect the incisors and posterior teeth during lateral movement. خامس حاجة posterior teeth are in contact in all eccentric movement. وادي شكل canine guided occlusion. The Nico considered
canine as a doing the key of occlusion. ايه الاسباب اللي خلته يقول كده؟ The canine has a deep if not excellent crown to root pressure. تاني حاجة the present canine eminence forming of hard compact bone supporting the tooth. ثالث حاجة the location of the canine being far from the TMJ thus receiving less stresses. رابع حاجة the canine has many receptors in the periodontium. ايه هو الاورجانيك occlusion؟ ده عبارة عن therapeutic occlusion introduced by Stewart and Fellows in 1972 as an approach for the treatment in full mouth reconstruction. المولر didn't contact during eccentric movement. Contact only in a maximum intercustation. The molar, okay? Responsible for bearing the vertical occlusal load. Posterior teeth protect the anterior. هنيجي ناحية الانتيريور teeth. ايه اللي بيحصل؟ No contact and protect the posterior teeth. The criteria of set force weight. Cusp protected occlusion. Cusp foster relationship. Simultaneous contact of posterior teeth in center. Anterior teeth are in contact in the protrusive movement. Tripod of the stem cut in their opposing foot. ايه هي الريكوايرمنت of occlusal stability؟ ودي اخر حاجة هنقولها تلخص لنا كل القصة اللي فاتت. اول حاجة stable centric stop in all teeth. ايه اللي بيحصل؟ reduce stresses on teeth, control forces and control wear and prevent supra eruption of teeth. تاني حاجة anterior guidance in harmony with the influx of function. يعني ايه؟ يعني correction of posterior occlusal interferences in a prerequisite to determining the adequacy of anterior guidance. تاني حاجة in case أو a case is simplified if anterior contact can be stabilized in centric relation. Anterior guidance is the anterior determinant of occlusion. ثالث حاجة exclusion of posterior teeth in protrusive movement. Protrusive interferences are directed towards the incline. Plus 2 patients increase chances for posterior teeth wear. Plus 3 patients vertical function. رابع حاجة exclusion of posterior teeth on the non-working side. Anterior guidance of group function. خامس حاجة وآخر حاجة non-interference of working side posterior teeth with anterior guidance or border movement of the condyle. Non-working side interferences are considered the most destructive force. شكرا.